السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. اليوم حبيت نشارك معكم بسطيلة ديال الدجاج على الطريقة الأصيلية، على طريقة ماما. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتدعموني وتشجعوني بلي لايك وبالمشاهدة ديالتكم. نبداو ان شاء الله بالعطرية. ناخدو طنجرة ونديرو فيها شوية ديال السكنجبير. انا درت القياس ديال العطريه على حساب 2 فراج، كل فروج فيه 2 كيلو. انا درت شويه سكنجبير، شويه الخرقوم، شويه ديال الابزار، وندير شويه الملحه، وتقريبا واحد الضامه ديال الزعفران حر. الا عندكم زعفران شعره ديروا ضامه وشويه الزعفران شعره، ما عندكمش ديروا ضامه ونص ديال الزعفران شعره. كتجي غزاله، تعطي فيه ديك الريحه ديال الزعفران حور والمذاق غزال. انا هنايا على حساب درت جوج فراج ديال 2 كيلو في الواحد. نقيتهم وحيدت ليهم الجلده وقطعتهم. كنخلط الطبزيره. انا دابا حكيت ديك الضامه خصها تفرتت. كنزيد شويه ديال راس الحانوت، تقريبا واحد نص معلقه صغيره، شويه باش ما يجيش تاني حار بزاف. وكنزيد المسكه حره، حبيبات ديال المسكه حره. وكنزيد ميها باش نخلط ديك التبزيره. كي تشوفوا زدت ميها باش نخلط ديك التبزيره باش نرقد فيها الدجاج. خلطت ديك التبزيره مزيان، وكنجيب داك الطرف ديال الدجاج كنشرملهم. ما خلطت التبزيره ومعكت داك الضويمه الزعفران باش تعطي تذوب. هانتوما كيشتو التبزيره، وكنجيب دوك الطرف ديال الدجاج تنبدا نشرمل فيهم مزيان. الا كان ممكن تشرملوا داك الدجاج وتخليوه تقريبا واحد نص ساعه 3 ساعات المكانه، ماشي مشكل. مزيان. ما يمكنش، ماشي مشكل، حيت في التحار تخليوه التحار تيتشحر على خاطرو. انا خليته تنشرمل فيه. شرملت داك الدجاج، شرملته مزيان. انا راه غاديه معكم ايطاب باغ ايطاب، دقه دقه. شرملته تتشرمليه مزيان في ديك القامه شتيها بحال هكا. تتشرمليه مزيان وكترديه يتشحر شويه. يتشحر تتنقصيه عليه تترديه يتشحر. هانتوما شتي تتنقصي تتشحر حتى تشوفي البخار طالع. هانتوما شتي حتى تقلبيه مزيان في ديك القيمه باش يشرب ديك القيمه ديالو. عاد تنزيدو البصله. انا تقريبا هنايا كي قلت لكم درت البسطيله ديال 40، زدت فيها تقريبا واحد 3 كيلو ديال البصله مقطعه رقيقه. تتزيديها وتتخليه يتشحر. تتقلبي داك الدجاج في وسط ديك البصله وتتنقصي عليها وتتخليه يتشحر على خاطرو. ولدي جاي تيطلع ليا شم الريحه قال لي ماما اش داكشي. المهم تتقلبيها وتتخليها. انايا مع كي قلت لكم 2 فراج ما قداتنيش ديك الطاوه، قلبته في طاوه كبيره في طنجره كبيره. المهم تتخليه تتشحريه مزيان دقه دقه. تتخليه يتشحر مزيان باش داك الدجاج يشرب ديك القامه ديالو. وديك البصله تطيب مزيان تذوب وتطيب. تنزيد هنا كي قلت لكم انا تنزيد في الاخر الربيع. القزبر ما عندناش، تنقولوا حنا الربيع. القزبر ما عندناش مقطع. كنزيدو وكنشحروه مزيان. كنقلبوا داك الدجاج كنخليوه يشرب ديك القامه ديالو. انا زدت تقريبا واحد 2 عويدات ديال القرفه، زدتهم وخليتهم يتشحروا مزيان حتى تشرب ديك القيمه ديالها داك الدجاج.
هانتوما كي شتي وديك البصله طلق الماء ديالها مع البصله تتكون عندك كثيره ديال 3 كيلو تطيب في ماءها تقريبا، ما تزيدي لا ماء لا والو، تيطيب في ماء. نخليوها تشحر وتنزل ديك البصله شويه، وكان من بعد كنزيدو الزيت. هنايا خليتها تشحر، تنزيدو الزيت تقريبا. انا كاسه العنبه درت فيه نص ديال الزيت الروميه ونص ديال زيت الزيتون، كنزيدو من الفوق. وما كنكثرش ليدام بزاف باش ما تجيش ميدمه تدقهم، اللي الا كليتي غير دغيمه دقهمك. ومع اللوز ميدم. مع هنا زدت السمن تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال السمن. انا السمن انا مصايبه في الدار تتصايبو ماما. معلقه السمن صافي. تتخلي دابا يذوب داك السمن والدجاج يشرب ديك القيمه ديال السمن وديال زيت العود والطبزيره. تنخليوها وتنزل ديك البصله مزيان، ونعاودو نرجعو ان شاء الله معكم. هنايا من بعد ما طاب نزلات ديك البصله وشرب داك الدجاج اللي قامه ديال السمان والريحه كيشتو طالعه غزاله مع راس الحانوت والقرفه والزعفران شعره والمسكه. عرفتي راه كتجي غزاله ما نقول لكمش. هانتوما كيشتو البصله طلقات غير ما زدت لا ما لا والو. البصله طلقات ماها، داك الدجاج طابي في داك الماء ديال البصله. من بعد هكا ما طاب تنزيدو واحد الكاس ديال سنيده من الفوق، وكنخليوه يكمل الطياب ديالو حتى تشوفي الدجاج طاب. تنحركوه باش تدخل ديك سنيده. صافي هنايا وكتخليه يكمل داك الطياب ديالو باش البصله طيب مزيان ما تجيش قاصحه. هكا تخليه يطيب حتى يتقعد مزيان. تنجي انا اللوز هنايا سلقته فسختو وغسلته. ومن فاش غسلته هنايا تناخذ زيف بيض نقي. شتي كيشدو زيف بيض نقي تنفرشو وتنحطو حتى تينشف، حيت الماء الا كان باقي فيه الماء وقليتيه تيرطاب من بعد ما تتبقاش ديك التقرميشه ديالو. هانتوما كيشدو زيف بيض نقي. كنسقطر داك اللوز وكنديرو في داك الزيف حتى تينشف مزيان. عاد من بعد تنقليه تنفرشو هكايا. انا راه غاديه معكم ايطاب باخ ايطاب، ما قطعتش الفيديو، ما خليته هكا. صافي تتخليه هكا تتغطيه وتديري ليه بحال هكا حتى تينشف مزيان. عاد من بعد تتقليه. انا هنا من بعد ما طاب ليا الدجاج كيشتو طاب الدجاج، كناخذ داك الدجاج كناخذ دوك الطروفات ندير كسكاس. المهم صفايه ولا كسكاس، انا خديت كسكاس فوق كاسرونه وتناخذ دوك الطرف ديال الدجاج وكنديرهم يتسقطروا. تنحطوهم تما تنهزهم تيتسقطروا. انا كي قلت لكم راه الفيديو غادي بوحدو ما قطعتش شي مقطع ولا شي حاجه باش تمشيو معايا بلي طاب كاملين. تتهزيهم تتخليهم حتى تيتسقطروا ويبرد داك الدجاج. عاد من بعد تنفرتكوه، تنحيدو العظام والجليدات وداك العصب وداك الشيء، تنقيوه مزيان وتنفرتوه وتنخليوه على جانب. وتنديرو ديك البصله تتشحر
تنوقفها. هانتوما كي شفتوا حيدت الدجاج كله، ديك البصله بقات جمعتها انا في كاسرونه صغيره، شتي في كاسرونه صغيره وشحرتها مزيان حتى وقفات، حتى ما بقاش فيها الماء وخليتها. هنايا كي شفتوا جيت اللوز من بعد ما نشف، الزيت ومسحته مزيان، درت الزيت اللوز تتقليه في زيت بارده باش تتحمر لك على خاطرو تيجيك داك اللوين وما تيجيش رطب، تيجي مقرمش، تجي ديك البنه. ها نتوما شفتوا من بعد ما تقلى، ها هو كيجي على هذا الشكل هكايا بحال هكا. تتقليه بشويه، كلشي دابا عارف اللوز بانه كي تيتقلى. انا قليته في زيت بارده، من بعد ما تقلى كنطحنوه مع شويه ديال سنيده، شويه ديال الكوزه حكيتها، وشويه ديال القرفه، وشويه ديال الزهر. باردون ما حطيتوش هنا، شويه ديال الزهر باش تطحنيه. هو تطحنيه ماشي حتى تيولي عجينه، تتهرمشيه، تطحنيه يكون مهرمش. انتم دابا تشوفوا كي طحنتو تيجي على هذا الشكل. ها نتوما شفتوا تيجي على هذا الشكل. كتحليه مزيان. انا درت فيه سنيده، طحنته بسنيده باش تخلط فيه ما تبقاش باينه. طحنت فيه تقريبا واحد نص كاس. تنزيد هنا تقريبا واحد نص كوزه ما كاملاش ديال الكوزه محكوكه، وتقريبا واحد نص معلقه ديال القرفه. هانتوما شفتوا باش ما يجيش تاني كحل، ما يعطيكش ديك الكحوله، وشويه ديال الزهر. تتعجني كل شيء، تتخلطيه مزيان حتى تيتخلط، وتتحطيه على جانب حتى هو. حدا ديك الكاسرونه انا دايره فيها لاصوص ديال البصله اللي قلت لكم، وقفت حتى وقفات مزيان، تحيد منها الماء ما بقاش. نتوما شفتوني انا زدت القرفه، حيت تقريبا هنايا اللوز درت انا كيلو ديال اللوز، كيلو شويه، تقريبا واحد كيلو وربع. كتعجبني فيها اللوز، تكون اللوز فيه كتير تكون عامره. انا تندير 2 طبقات ديال اللوز، ما كنديرش طبقه واحده، تندير طبقه من التحت اللوز ومن الفوق عاوتاني طبقه اخرى من الفوق. وزدت الزهر، وهنايا الزبده مذوبه، كتزيدي شويه الزبده مذوبه. انتي شتي تتعجنيه مزيان، تتخلطيه حتى تشرب ديك الزبده باش ما تيجيش ناشف حاشف، تيجيش ناشف بزاف. تتعجنيه في ديك الزبيده. وانا اصلا كي قلت لكم راه ما درتش الزيت بزاف في لاصوص، درت غير كاس ومعلقه السمن. انا درت شويه ديال الزبده هكا. تتعجنيه مزيان. انا حيدت دوك اللوزات بقاو ليا صحاح. هانتوما كي شفتوا كي تخلط، وزدت تقريبا واحد شويه ديال الزهر، ما بانش هنايا، زدت شويه ديال الزهر. صافي كتعجنيه مزيان. وكتحطيه على جانب. تنمشيو للدجاج كي قلت لكم وتنفرتكوه، نفرتوه وتنحطوه حتى هو، حتى تنوجدوا المكونات كاملين عاد باش نبداو نطويو. هنا من اللوز موجود هكا كيجي لهذا الشكل. صافي ها لاصوص كي قلت لكم كي وجدات، ها هي شربتها وقفتها. ها اللوز حتى هو وقفتو. ها الدجاج حتى هي اللي قلت لكم الدجاج تبرد وفرتته من وحيدت منه كل شيء. ها هو شتي صافي. وتنبداو نطويو. انايا هنا باردون مشى لي واحد الطرف ديال الفيديو ما عرفتش. المهم كناخذوا طاوه ديال البسطيله، كان نفرشوا 3 الوراق
وحده هكا وحده هكا وحده هكا حتى البسطيله الاخرى ان شاء الله ونوريكم الطريقه. كندير شويه اللوز من التحت، تفريشه رقيقه ديال اللوز، وكندير فوق منها الدجاج اللي مفرتت. ودابا كندير لاصوص ديال البصله. انا لاصوص البصله ما زدتش فيها البيض، اللي الناس الاغلبيه يفكسوا فيها البيض، انا ما تنزيدش، ما تنديرش هكاك. تندير على الطريقه الاصيليه، الطريقه الاصيليه القديمه كي تتقول ماما ديال دار المخزن. ما تيديروش فيها البيض في لاصوص. كنفرشوا ديك لاصوص مزيان، وكناخذوا البيض مسلوق مقطع هكا. كانت ماما ولا جده الله يرحمها تدير مقطع، وكنستفوه كيستفوه مع على حسب علمكم. جده الله يرحمها كانت مرت القيد كي تنقولوا حنايا، يعني عارفه الطرق الاصيليه وداكشي. تنستفو داك البيض تقريبا تناخذوا 8 ديال البيضات، وكنستفوهم تنسلقوهم مزيان وتنستفوهم بحال هكا. اما ممكن تقطعوهم بحال هكا، تقطعوهم دوار دوار، انا قطعتهم بحال هكايا. وكتستفي حتى تعمري الذره مزيان، تتعمري الذره ديال البيض، تبقى ديال البيض. ما عرفتش طار ليا واحد نص ديال الفيديو، المهم نعاودوها ان شاء الله في بسطيله اخرى. انايا قلت لكم فرشت تبقى ديال اللوز رقيقه من التحت، ودرت فوق منها، نعاود لكم، ودرت فوق منها الدجاج اللي مفرتت، ودرت من فوق منها لاصوص اللي مشربه ومحيدين من على عوض القرفه ومنقيه، درتهم من فوق منها، سرحت تبقى فوق تبقى فوق تبقى. وتدير البيض مسلوق كيشتو 8 البيضات اللي درت انا كيف قلت لكم. هذه البسطيله ديال 40. تنفرش داك، نسرح داك البيض مزيان، تنستفو مزيان باش اي ضغمه هزيتي تتهزي فيها البيض. ماما ما تيعجبهاش البيض، قالت لي ما تيعجبهاش البيض مع لاصوص، تتقول لي معصده، تجي معصده، ما تيعجبهاش. كانوا تيديروا هاد الطريقه هذه ديال البيض مسلوق، وكانوا تيديروا الطريقه ديال البيض مفقوس صحيح هكاك في وسط لاصوص، حتى من بعد طيب عاد تيجي من الوسط. ان شاء الله نشاركها معكم في فيديو اخر ان شاء الله. هادي نديرو هكايا من بعد ما فرشنا داك البيض مزيان وسرحناه. شفتو سرحتو مزيان. تنزيد ورقه من الفوق تنغطي، هانتوما شفتو، تنغطي الورقه من الفوق وتنبدا نجمع البسطيله ديالي. فاش تنغطيها بحال هكا كندير هانتوما تنورك باش تيدخل داك البيض وسط داك سميتو. عاد تنزيد تبقى الاخرى ديال اللوز، حيت اللوز نديروه بوحدو تبقى بوحدها. تنغطيو داك البيض ولا صوص وداكشي، وتندير ورقه، عاد تندير اللوز، تنسرح داك اللوز كله مزيان في الجناب، تجي تبقى وحده، ما تجيش بلاصه عامره وبلاصه خاويه. كتسرحي مزيان هكا، كتسرحي وتبركي باش يلاه يدخل ما يبقاش هكايا. وكنديروا شويه ديال الزبده دايبه، كي قلت لكم الزبده دايبه، تندوب شويه ديال الزبده. من بعد انا ما دوبت الزبده، لقيتها مع البرد دغيا جمدات. تندير الزبده من الفوق فوق اللوز باش تيجي شويه ميدم وتلصق لينا عليه الورقه. كندير شويه ديال الزبده، ما تجيش ناشفه. بعد كنغسل يديا
هانتي شتي كي تنيت تتبداو تنيو صافي. تتجمعوا البصله. مشيت انا غسلت يديا حيت مع اللوز بقى ليا في يديا والزبده. مشيت غسلت يديا صافي. وكتبداو تنيو البسطيله ديالتكم. تتجمعوا دوك الوراق وتديروا فوق منها ورقه واحده باش ما تجيش عامره بالوراق. الا جات عامره بالوراق تاني تتولي خايبه، تتولي تاكلي الورقه. ما خصهاش يكون فيها الوراق بزاف. كي شفتوا تتبدا يتني. الا جاكم شي طرف بحال هكا زايد وشتوه بيجيكم ثقيل من الفوق تقطعوه حيدوه ماشي مشكل. صافي تتبداو تنيو وتجمعوا البسطيله ديالتكم. من الاحسن نتوما تخدموا والطاوره دهنتها بالزبده مزيان، دهنتها بالزبده باش ما تلصقليش من بعد الا طابت. ومن بعد ما تنيوها وتتجمعوها تتلمطوها تديروا الزبده والزيت، تذوبوا الزبده وتزيدوا فيها شويه الزيت وتدهنوها من الفوق كامله هكا كامله. كنزيدوا ورقه من الفوق، ورقه حتى لجوج باش ما تجيش عامره بالوراق بزاف. هانتوما شفتوا تزيدوا ورقه واحده من الفوق. وكتجمعوها شتي كتلمطوا. ما تخافوش منها تقول رابط تقعر ولا شي حاجه. لمطوها مزيان باش ما تحليكمش. جمعوها شتي تتجمع. جمعوها مزيان هكايا. تقريبا انا زدت ورقه اخرى تدهني هذه بالزبده والزيت. عاد كتزيدي الطبقه الاخرى ديال الورقه. هانتوما شفتوا كي جمعتها. كي تتشوفوا علاش زدت انايا ورقه اخرى حيت بقى باين ليا من الفوق شتي. هانتوما شفتوا دابا هاني كي طويتها ودهنتها بالزبده والزيت مزيان كي تتشوفوا. وهذه هي النتيجه النهائيه حبيباتي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتذوقوها وتردوا عليا الخبر. بصحه والراحه حبيباتي. فيديو جديد، فكره جديده، شهوه جديده. الى اللقاء. باي باي.